موالف تهدر كي البابا قيو، اتلوج بيك ساكت. والو كان نخمم. راك لسه بز، واش تخمم؟ اجدي عندي دين. انت ثاني عندك دين، اتلمني نخلق لك. ها ايباني سالني دراهم حمر، راني مقنوط منه. ايه محسوبش بيك الهم، هاي فرج ربي يسر. يا ودي حاصل اكل. استمى الازمة لحقت الذرة، ما لحنا وش نقولوا؟ اتل قداه يسالك ذا. يسالني طرف تاع صوارد. قداه ذون؟ ياسر ياسر. قداه؟ 22,000. أبب ياسر. ايه ولا لا، راني ندرك منه ومانيش نخرج بيا القنطة. هلا بها اللي يجي قربة على الدار تقولوا منيش هنا، وتبعث في جداتك مرة كبيرة تحشم فيها. انا قلب. ابني الكذب راه خاصلة مش مليحة، بالخصوص لا دخلت ماليك بالذر. ها وش ندير مالا؟ اتلها خرج ليه وقابل، قال الله قالب هاك تشوف. ولا قول لبويك وامك انت ما قابلت الناس ما هدرتها لنا. ولا معول تعتكف لي في الدار بسبة 22,000. اجديا وانت عندك دينة. انا كاين شوي دين. ايه قداه؟ قد تاعك 1000 مرة وشوي. هذه زلة هذه قداه؟ عندي 25 مليون. يا 1 2 3 4. دينك انت نص قهوة بيه انا. اجديا ما لا خلص لي قهوة بلا ما نشربها. كيفاه ذا؟ اعطيني حقها نخلص بها ايمن. ايه قهوتي اللي تخلص لك دينك، وانا شكون اللي قهوة ب25 مليون باه يخلص لي ديني؟ ها الرسمي كاين. انا لازمني واحد مالف ياكل الكافيار ونقول له خلص لي مقرف. وشنو الكافيار هذا؟ بياسة تاع كابيول. بيض الحوت راه الكيلو ب500 مليون. اخا اجديا الدنيا هذه فيها حوت اكبر من حوته. هي ابني كل حوته تاكل على حساب الوسع اللي عطاها لها ربي. ابني الحاصول اليوم هاني نعطيك تخلص دينك وقدوه كيفاه دير. هاي فرج ربي ياسي. ايوه هذه اللي قلتها لك قبيل، يفرج ربي وتخلص دينك، وانت قلت لي حاصله ومقنوط. ايه ما كنتش في راسي ودرك هاو فرج ربي. شفت الدين هم كبير صح، مولاه يبات قاعد والدنيا تضيق عليه، بصح ان شاء الله ربي يقضي ديوناتنا ولا يجيب اللي وسع علينا فيها. ان شاء الله اجمعين. اجديا واش؟ الازهر نسالو زوج قماره ما خلصتنيش فيهم. شني قماره؟ قمري وقمري. انا نحسبو ما عندوش، هو يظل يشري في الشيبس ويلعب في الجوي ويكري في الفيلوات لكن راه ناس ياسي روح فكروا. يا عبدي نظل نقول له هو يبلعط فيا ما عنديش ومن بعد. ايه راه كاين ذا النوع اللي قاس الوجه بالبيبي نتاع الفكرون. انا كاين قاشي نسالهم زوارد ويجي يضحك معايا كلي روبوكوب، وجهه تقول نتاعي نقص لا حجمه لا والو. لو كان قا جاي يدرق عليا ويبدل الطريق بعدا يطلع لي ال moral ونحس به مقادرني. ايوه وانا ثاني هكذاك. درك راه كاين اللي عنده ما يخلصش دينه ويفزد اللي محتاج نتاع الصح. يا دي راه كاين اللي الظروف مهروده هذاك باين، بصح المشكل فيه لاباس عليه وما يخلصش. شفتها دنيا واعرة. اجديا والحل؟ الحل يعطوه لنا جماعة في ال commentaire. شنو ال commentaire هذا؟ اللي يكتبوا لنا رايهم لتحت في الفيديو. ايه ال commentaire، ما لا درك نحطها ونقول لهم يديروا لنا اشتراك و commentaire. هيا روحوا طراش نشوفوا الناس يشاركونا خبرتهم في هذا الموضوع الشائك. وربي يفرج على الجميع.